الاسبوع اللي فات كانت بعنوان انتخب لمصر، والنهارده حلقتنا برضه بعنوان انتخب لمصر. حلقه الاسبوع اللي فات نفس مده حلقه الاسبوع ده. حلقه الاسبوع اللي فات كان فيها اعضاء من الحمله الرسميه لحمدين صباحي. النهارده معانا في حلقتنا ضيوفنا اعضاء من الحمله الرسميه للمشير عبد الفتاح السيسي. غالبا كمان نفس الاسئله هي نفس الاسئله. احنا بنعرض لحضراتكم بمنتهى الحياديه كلام عن المرشح ده من حملته، وكلام عن المرشح ده من حملته، البروجرام ده والبروجرام ده، الخطط هنا والخطه هنا والخطه هنا، وفي الاخر حضراتكم تختاروا اللي انتوا عايزينه. طبعا يعني بنقول صوتك مهم جدا، صوتك تديه لمصر، سواء اديت ده او اديت ده مش مهم، انزل وادي صوتك. في ناس بتدعو للمقاطعه، الحقيقه انا مش مع الناس دي، لان ما ينفعش نقاطع وبعد كده نرجع نقول لا يا ريت اصلا ما كناش عايزين ده يكسب وما كناش عايزين ده. طب ما انت ما نزلتش، يعني انزل قول صوتك او انزلي قولي صوتك، وفي الاخر هي كم الاصوات هو اللي هيكسب. فاصل سريع وعلى طول هنبتدي حلقتنا النهارده. خليكم معانا. حال فوزه بالرئاسة، القضاء على البطالة، تحقيق معدلات نمو مرتفعة، إلى جانب سياسة مصر الخارجية ودورها الدولي والإقليمي، وكذلك مشكلات الصحة والتعليم، دور المرأة وحقوقها، تشوهات الدعم، ثروة مصر السمكية، البنية التحتية والطرق والنقل، النهوض بالسياحة، التقسيم الجديد لمحافظات مصر، تحسين مستوى المعيشة للفرد والأسرة من خلال محاور رئيسية تتمثل في زيادة الطلب على سوق العمل من خلال استثمارات في شتى المجالات، بما يؤدي إلى زيادة دخل الفرد وارتفاع الحد الأدنى للأجور وزيادة الإنتاج الزراعي والصناعي للسيطرة على ارتفاع الأسعار. التعليم، علاج منظومة التعليم الموجودة في مصر بما يخرج لنا جيلا منتجا ومبتكرا. إنشاء 20,000 مدرسة جديدة تتكلف 500 مليار جنيه. تقديم الدعم المادي والمعنوي للمعلم وإيجاد حلول لمشاكله. الصحة، تحسين الخدمات الصحية بما يلبي طموح الشعب المصري. الاقتصاد، تعظيم دور الدولة في تخطيط وتنفيذ المشروعات في البلاد وتوفير السلع والخدمات بأسعار معقولة. وإنهاء الدعم بشكل تدريجي والاعتماد على مصادر جديدة للطاقة مع ترشيد الاستهلاك. الشباب، تعظيم دور الشباب والاهتمام بتأهيله لخلق جيل قادر على تحمل المسؤولية والمشاركة المجتمعية. الحريات، تأييد قانون التظاهر لمواجهة أعمال الفوضى والعنف والإرهاب. الإعلام، على الإعلام أن يعمل مع باقي أجهزة الدولة لعودة الأمن مرة أخرى للشارع المصري وتغليب المصلحة الوطنية، ويجب أن تكون حاضرة دائما لديه. وأخيرا الرياضة تعتبر أمنا قوميا لمصر، والملف الرياضي ضمن أولويات الفترة. اهلا بحضراتكم مره ثانيه، على طول هنبتدي في موضوعنا. وبيشرفنا دلوقتي في الاستوديو المهندس ايهاب زكريا عطله، المسؤول المفوض عن لجنه الشباب بالحملة الرسميه للمشير السيسي. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. اهلا. والاستاذ ادهم العلي، محامي وعضو متطوع في الحملة الرسميه للمشير السيسي. اهلا بحضرتك. زي ما حضرتكم سمعتوني في الاول قلت ان المره اللي فاتت كان معانا مجموعه من حمله حمدين، النهارده معانا مجموعه من حمله المشير السيسي، وهنبتدي على طول. احنا بما اننا برنامج شباب ومشاهدينا اكثرهم شباب، فهنبتدي الاول بالشباب. الشباب بقى اخباره ايه في الخطه حال فوز المرشح السيسي؟ هيبقى وضعه ايه ودوره ايه وهنعمل له ايه؟ اكيد انتم من الشباب وعارفين ان الشباب في ناس عندها احباط شديد، وفي ناس بتقول لك انا احسن حاجه اعملها بامانه اني اخد بعضي واسافر على اي حته، وناس تقول لك انا لو ما عنديش واسطه مش هتعين في الحته اللي انا نفسي اتعين فيها. وتلاقي شباب ذاكروا وتعلموا وعملوا كل اللي عليهم وتخرجوا مفيش. فايه بقى الحاجات دي هنعمل فيها ايه؟ بص مبدئيا عايز اقول لك حاجه. في تشكيل الحمله كان في رساله
ان هو يعني من الناس المفوضه رسميا في اسكندريه لجنه المراه ولجنه الشباب، ودول لجنه الشباب دول محوري اكبر بكتير في هذه المرحله وفي اداره العمليه الانتخابيه. اللي انا عايز اقوله ليه طيب لجنه الشباب اداها التقييم؟ لان هو يرى في الشباب الامل، ويرى في الشباب ان هو ممكن يعمل بيهم تغيير حقيقي. دي جزئيه. الجزئيه الثانيه احنا كنا قاعدين معاه من كام يوم وكان بيتكلم على كنا بنتكلم على يعني فكرتي وكده، مشروع فكرتي لو حضرتك عارفاه، هو ان احنا بناخد افكار الابداعيه المبتكره ونبدا ناخدها وتدرس علميا ينفع تنفيذ. تنفع تنفيذ. اخذنا احسن 30 وبعدين وصلنا لاحسن 10 ودي كانت مجرد يعني عايز اقول ان فكره فكرتي دي عباره عن موديل. هي الموديل ده المفروض ان هو هيتم تحقيقه باستمرار في المجتمع. يعني لازم نقول فكره في حاجه كده عامه كانت في السيستم القديم في النظام السابق والاسبق منه، ان اي فكره خرجت من حد مبدع قفل عليها وممكن الشخص ده نفسه يتم يعني نقفل عليه كله بقى، نقفل عليه نركنه في حته ثانيه، نقفل عليه ان هو نحاول نطفشه. ده في اي مؤسسه واي مكان. الجديد ان هو المبدا اللي بيتقال ان احنا بندور على الافكار الابداعيه، بندور على الافكار الجديده اللي تكون مدروسه بعنايه وبطريقه علميه وهنبدا تبقى مطروحه. الكوادر دي حتى في بعض الكوادر ما فازتش على فكره، ولكن هم الكوادر دي ممكن يبقوا البذرة الامل ان انت محتاجه. عندنا مثلا مشروعات ضخمه موجوده زي مثلا مشروع محور التعمير. طيب محور التعمير الشباب دول عندهم طاقه وعندهم فكر وعندهم، وانا يعني فاروق ده لما حط المشروع حط الاوت لاينز بتاع المشروع ان في تفاصيل صغيره محتاج حد يكون بيفكر كويس يقعد على التنفيذ. دول دورهم هنا. اوكي طيب ده انا عايز اقول نقطه، دول دورهم هنا، دي اول نقطه. هو قال صراحه ان الشباب هو محتاجهم في الوظائف الاداريه في تجديد الدم صراحه. يعني ازاي هو محتاج شباب. وعلى فكره انا عايز اقول لك حاجه، فكرتي احنا ما سالناش حد سؤال واضح انت هتنتخب السيسي ولا حمدين ولا هتقطع؟ مالناش كده خالص، محدش ياخد باله من النقطه دي. احنا جبنا ناس وحتى واحنا بنسلمهم الجوائز ما قلناهمش انت هتنتخب مين خالص، ما كانش ده التارجت ان احنا بنتكلم حاجه النهارده بحياديه لمصلحه مصر. طيب ودي كانت مسج. اوكي دور الشباب، وخاصه ان احنا برضه انا بتكلم بصراحه ان الشباب يعني لجنه الشباب كلها شباب ثوره. يعني حتى عندي في اسكندريه برضه نفس القصه. يعني مثلا انا كنت مثلا مصريين احرار عضو هيئه عليا، ادهم كان 6 ابريل واصيب على فكره طلقه في جنبه ايام الاخوان، كان من المناضلين يعني. فانا عايز اقوله ان هو في تجديد دم وهو عايز كده. طيب انا بس عايز اسال سؤال تاني عن الشباب قبل ما ننتقل لادهم. انت بتقول دول هيبقوا موجودين في دورهم موجود، لا انا عايز اعرف اللي اوريدي موجودين دلوقتي مش لاقيين شغل، اللي نفسه يدخل يعني مثلا كليه الشرطه ولا اي قوات اي حاجه تبع الجيش، طبعا بيقول لك لا انا بعدي الكشف الطبي بيكون جايب المجموع المطلوب ويجي في اخر حته يقول لك انا ما عنديش وظيفه. مفيش وظيفه. تعمل ايه؟ الناس دي انا بلاقي اللي اتخرج، يعني انا صاحب مهندس اتخرج من كليه، طبعا جاب في الثانويه العامه مش عارفه كام 90% عشان يدخل كليه الهندسه، وخلص كليه الهندسه وطلع بتقدير كويس قوي، ولغايه دلوقتي مش عارف يشتغل. الناس دي انا هنعمل لها ايه؟ خلينا نتكلم بصراحه ان الواسطه بقت جزء من ثقافه مصريه، ما نقدرش نقول ليها في القطاع الحكومي بس. لا طيب احنا عايزين نعرف منها القطاع الخاص. يعني حضرتك مثلا بنتكلم على التلفزيون المصري وارد تقولي المشكله موجوده، وفي برضه التلفزيون الخاص المشكله موجوده. طيب بقت ثقافه عامه. اللي احنا عايزين نقوله بقى ان احنا بنتكلم على رجل عنده القدره ان هو يغير ثقافه عامه. محتاجين راجل شكله ايه؟ محتاجين راجل عنده قوه وعنده قدره على التنفيذ وعنده خبره في التنفيذ واصرار على تنفيذ رؤيته. اوكي احنا عارفين ده غلط وعارفين الواسطه في اخلال المساواه ما بين شخص وشخص، ولكن اللي احنا عايزين نقوله ان تحقيق ذلك حمدين بيقول وعبد الفتاح انا لسه هقول لك انا لو داخله رئاسه الجمهوريه هقول كل الاحلام المرضيه اللي عندي كل الكلام ده ولكن احنا هنجيب رئيس شخص وفي منظومه كامله ماشيه من فتره طويله. انا مش عايز اقول من 30، هي من قبل ال 30 سنه
يعني قصه الواسطه والمحسوبيه دي ماشيه من زمان قوي، ولكن زادت في اخر 30 سنه، ويمكن اخر 10 سنين 30 سنه الموضوع زاد. فهي محتاجه راجل قوي يقدر يغير الثوابت. وبرضه انا عايز اقول لحضرتك حاجه، انا لا اتوقع مصر خاليه من الفساد 100%، مفيش حاجه اسمها كده. مش خاليه من الفساد، بس عايزين يعني الشباب دي تشتغل. بص انا عايز اقول حاجه، البطاله تبقى في الحدود المتعارف عليها عالميا، الفساد في الحدود المتعارف عليها عالميا، انما اللي حصل في اخر 10 سنين ده كان الموضوع معروف. طيب كل حاجه. ادهم، لو جيت لك وهسألك سؤال صعب شويه في الاول، وبعد كده اتكلم عن اللي انت عايزه بقى. في ناس بتقول او يعني اقوال بتقول لك ايه، لا انا ما انتخبش المشير السيسي لانه هو خلفيته عسكريه زي مبارك ما كانت خلفيته عسكريه. طب انا ببدل مين بمين؟ انا دلوقتي الخيارات بتاعتي ان انا كراجل عسكري انا مش من حق ان انا اترشح للرئاسه. يعني انا دلوقتي طيب كلام جميل قوي. تعالى احنا نبص ان احنا عندنا دستور، فاحنا نبص لصلاحيات رئيس الجمهوريه في الدستور اللي نزل الشعب عن بكره ابيه، تمام، ابهر العالم، واستفتينا على نصوص الدستور اللي موجوده حاليا، فبنشوف احنا صلاحيات رئيس الجمهوريه ايه. هل صلاحيات رئيس الجمهوريه دي تجعل منه ديكتاتور كمبارك او الهكم الاعلى كمرسي ولا لا؟ انا هنا عندي صلاحيات دستوريه رئيس الجمهوريه تخلصت بنسبه كبيره جدا عن صلاحيات رئيس الجمهوريه كانت في الدستور عنه 70، وحتى الصلاحيات اللي ادعى الاخوان اللي هم عملوا دستور الثوره في 2012 وقالوا ان هم قللوا من صلاحيات رئيس الجمهوريه، ولكن بالعكس احنا فوجئنا كمان باعلان دستوري في الثلاثاء العظيم 23 نوفمبر 2012 اللي هو يعني كان ذكرى اصابتي واصابه ناس كتير. احنا اتصبت انا وناس زمايلي في الابراهيميه في شارع عبيد عند المقابر بتاعت الحريه والعداله، وبعد كده في ناس اتصابت عند مقر الجماعه في ابراج الملتقى. اصابتك ايه؟ يعني هي كانت طلقه كده عند الكبد، حاجه بسيطه يعني. طيب وانت اخبارك ايه؟ كويس؟ الحمد لله احسن شويه. وبعد كده حصلت احداث الاتحاديه وشفنا المجازر اللي حصلت مع المصريين في الاتحاديه، وشفنا مقتل استاذ حسين ابو ضيف الله يرحمه، تمام. شفنا انتهاكات الاخوان. بس خلينا نرجع الناس اللي قلقانه. انا هقول حاجه مهمه جدا. احنا عندنا اليات في الدستور في حاجه. انت محامي، فهي اكد ان انت محامي يعني عارف القانون. يعني هو مش كل المحامين عارفين القانون ومش كل المحامين عارفين السياسه، بس على الاقل يعني هو بالنسبه لاليات الدستور انا عندي نص صريح بيقول ان انا الثلاثي اعضاء مجلس الشعب ممكن يسحبوا الثقه برئيس الجمهوريه، تمام، ويعلنوا عن انتخابات رئاسيه مبكره، فاصبحت اليه العزل الرئيس تطلع من البرلمان. تاني حاجه ان رئيس الجمهوريه ما كانش موجود قبل كده، ما فيش نص قبل كده كان موجود في كل دساتير مصر على ان انا كبرلمان اقدر ان انا اعزل رئيس الجمهوريه بآلية دستوريه موجوده عندي في البرلمان. تاني حاجه مهمه جدا بقى ان القوانين المكمله دي اهم جدا من اي شيء. قوانين مكمله، انا عندي قوانين مكمله حوالي 70 قانون، قوانين مكمله للدستور واحكام الدستور دي لما هيتم تشريعها اولا هيبقى فيه سلطه تشريعيه البرلمان. اول رئيس لما هيقترح قوانين، الرئيس لما هيقترح قانون هيتم الموافقه عليه باغلبيه ثلاثي اعضاء مجلس الشعب. وعامه ان رئيس الجمهوريه اللي جاي او مرشحنا السيد عبد الفتاح السيسي هو راجل جاي من مؤسسه عريقه، من مؤسسه وطنيه هي بيت الوطنيه، وظهر الامر دوت جلي في 30/6 وانحياز المؤسسه لشعبها مش النظام اخواني. تاني حاجه ان عبد الفتاح السيسي هو مش راجل جاي من الحزب، مبارك كرئيس الحزب الوطني الديمقراطي، مرسي كان جماعه اخوان المسلمين وكان حزب الحريه والعداله، لكن عبد الفتاح السيسي هو راجل جاي باختيار شعبي باراده شعبيه. احنا ضغطنا عليه كشعب ان هو يسيب المكان اللي بيحبه، عشرة عمر كده زي ما بيقولوا، ويترشح. فهو خد التكليف من الشعب، فبالتالي هذا الرجل جاي مع الظهير الشعبي، ليس تبوات الحزب الوطني اللي بتعمل دعايه في كل حته. طب حسب انك انت قلت كده في ناس برضه قلقانه من ده. طيب. يعني حسب انت قلتها بقى. طيب. تبقى ماشي مثلا خلينا نتكلم عن اسكندريه تلاقي مش عارف مين اللي هو كان رمز من رموز الحزب او رمز من رموز على فكره هو قد يكون كان راجل كويس او قد يكون مش كلهم وحشين، بس في اسماء كده مرتبطه بتقلق الناس. هقول لحضرتك على حاجه بحكم يعني كان الباشمهندس من خلال المؤتمرات الشعبيه اللي كانت بتعملها لجنه الشباب الحمله الرسميه، فكنا بنقابل ناس بسيطه جدا.
فكانوا بيقولوا كده بالبلدي بقى، كلمه كده بالبلدي، بيقول لك هو واحد جاي في الفرح فجاي جامد يعني مش هتقوله. ادي حاجه. انت الياتك بقى، انت الياتك ايه كشاب؟ انت اهلت نفسك، انت بتقول انت بوابه الحزب الوطني يا جدع، هل انت اهلت نفسك ان انت فعلا تقدر تكون موجود داخل السلطه التشريعيه في الاستحقاق الانتخابي القادم ولا لا؟ من عدمه. اشتغل وهو اشتغل. احنا بنقول ان احنا بنبدا في مرحله العداله الانتقاليه. احنا اولا 25 يناير هي قامت ضد فساد رجال اعمال، ضد تزاوج راس مال بالسلطه. 30/6 ثوره ايضا قامت ضد تيار فاشي، وايضا كان بيتجوز المال بالسلطه برضه، يعني هو نفس الوجه، يعني هم يعني وجهين لعمله واحده زي ما بيقولوا. فاحنا دلوقتي نبدا نشتغل مع الناس عشان الناس خياراتها تكون الخيارات السليمه والخيارات الواضحه، ليس بالزيت والسكر وليس بالشرايط اللي كانت بتتعمل بتاعت الملابس ومش عارف ايه والكلام دوت بتاع الحزب الوطني. لا، انا مش عايز اللي يديني 50 جنيه النهارده وبعد كده ما اشوفهوش بقى في مدى ال5 سنين الفتره بتاعت البرلمان. انا عايز اشوف النائب بتاعي موجود، انا عايز اشوف النائب بتاعي هذا الرجل اللي داخل جوه السلطه التشريعيه مؤهل للسلطه التشريعيه، لانه كده داخل المطبخ اللي بيشرع قوانين. القوانين بتقلل من نسبه البطاله، القوانين بتحد من الفقر، القوانين دي بتؤدي لعمليه تقدم في الوطن اللي احنا كلنا اصلا بالنسبه لنا وطن غايه يعني. بس مهم ننفذ بقى القوانين دي. طيب باذن الله. باشمهندس ايهاب، نتكلم عن البرنامج. اوكي. يا ريت. بشكل مبسط عشان احنا بس عايزين نقول نقطه برضو اضافه قبل ما نتكلم في البرنامج. احنا لازم نتكلم محددين. الراجل ده عبد الفتاح السيسي كان راجل موجود بصفه وزير الدفاع، وحصل ضغط شعبي عليه، ده حصل فعلا محدش يقدر ينكره، ضغط شعبي عليه ان هو ينزل يبقى رئيس جمهوريه. يعني هو الراجل مش هو اللي جه قال انا عايز ابقى رئيس جمهوريه، دي نمره واحد لازم نقرها ان حصل دعوات بملايين النزول، دي اول نقطه. وخلينا نتكلم بصراحه، هو المكان اللي كان فيه اسهل واريح بالنسبه له من المكان اللي دخل عليه. لازم نقر بكده ومحدش يقدر ينكر النقطه دي، ان اللي هو فيه كاداره اسهل بكتير من اللي هو داخل عليه. النقطه برضو المهمه جدا، احنا داخلين على بلد الشعب العادي عارف كده مقاومتها انهارت. انا بقول دايما انها بلد احتلت، بلد اتخطفت، وكانت اتخطفت وكان بطريقه يعني احنا هقول ايه، ان الجاسوس كان رئيس جمهوريه. يعني اما احنا كان عندنا سيل مثلا كنا بنتكلم عن رفض الهجان، وكان يعني ظاهره مثلا مصريه ده رفض الهجان ده كان رجل اعمال مثلا في اسرائيل، وكان يعني حد متواصل، فده كان حاجه يعني بالنسبه لنا ايه عندنا رفض الهجان. في ناس حطت عندك رئيس ده جاسوس، فالقصه خطيره جدا. ايه اللي حصل في البلد؟ في ناس حاسه ولمسه والناس الشعبيه حاسه، لان مؤشرهم غلو الاسعار، تدهور الخدمات، انهيار المنظومه الامنيه، حاسه ان يمكن في ناس مش متلامسه مع الواقع وبتنظر كتير وشايفه انها جزء من العمليه الديمقراطيه، ان كان مرسي يجي وان مرسي يمشي وان عادي. بعض الناس تقول اعاده تاني احتواء الاخوان واعاده تمكين الاخوان وكلام نظري، انما الواقع ايه الخساره اللي حصلت في البلد ما حدش لمسها. وبالتالي فانا البرنامج اللي موجود هو برنامج، ولكن وارد ان احنا واحنا ماشيين عندنا بدايل. يعني هيجي واحنا ماشيين هنلاقي في ناس بتحاربنا في الاتجاه ده، لا احنا لسه في حرب، هنلجأ لطريق تاني، هيحاربونا هنا، هنلجأ لطريق تالت، المهم نوصل لأهداف مصر دولة عظيمة. ده اللي احنا عايزينه. ايه اللي هيحصل في التفاصيل في خطوط عامة او مقابلات محدودة. وعلى فكرة انا عايز اقول حاجة، يعني عشان في ناس كتير كانت بتسأل ايه البرنامج؟ يا جماعة ما هو اللي شاف برنامجه في فوكس نيوز واللي شاف برنامجه مع لميس الحديدي وابراهيم عيسى، لا في كانت اوت لاينز. مش بتكلم على القاعدة، ربنا يخليك. بصي انا بتكلم يعني انا بتكلم ان الفكر اللي اتقال فيه هو قال خطوط عريضة. ونلاحظ في البرنامج في البرامج دي كلها ان الراجل كان لامس المشاكل، والمشاكل اللي بيتكلم عليها مشاكل خطيره. يعني اما نيجي نتكلم ان مصر كانت في الجريمه المنظمه نمره 2 على مستوى العالم، ما فيهاش جريمه منظمه، ما كانش في حاجه اسمها جريمه منظمه، ما كانش في 2 بيعملوا جريمه مع بعض، الجريمه كانت بتحصل فرديه، وده في حد ذاته في الجريمه دي حاجه مهمه جدا. طب لو انت قريت ده ما تقول لنا هيحصل ايه في الامن؟
احنا عندنا، انا عايز اكمل النقطه دي، عايز اكمل النقطه دي. احنا عندنا مصر كانت نمره 2 وصلت ل 132. اوكي. طبعا في الفتره اللي فاتت عشان يعني الناس كلها بتقول لك ان الداخليه والضباط الداخليه وتعاملاتهم ومش تعاملاتهم، احنا بقى لنا 3 سنين هو يتم ارهاق الداخليه بشكل او باخر. وخلينا نتكلم برضو كلام اكثر تحديدا. كان في جهاز الناس كل اللي شايفاه ان هو اصل الجهاز بتاع امن الدوله ده كان بيعذب الناس، او جهاز الامن الوطني، فايا كان مسماه، هو الجهاز ده تم هدمه في فتره ما بكل الداتا اللي عنده. والجهاز ده كان جزء مهم منه ان هو كان بيتابع التطرف الديني. فاما تيجي النهارده التطرف الديني مش النشاط الديني، فالنهارده اما نتكلم، وعلى فكره التطرف الديني كان بيتابعه في كل الاديان، مش التطرف الديني الاسلامي بس، التطرف الديني المسيحي والتطرف الديني الاسلامي، وده دور وده حق. لما نيجي النهارده نقول ان هذه المنظومه بره بقى لها 2 3 سنين، فده الموضوع ده خطير، لان يوم واحد ممكن يفرق. فالنهارده لما نيجي نتكلم على منظومه امنيه وازاي بيحصل تفجيرات، حضرتك انت في ناس كانت بتشتغل تحت ايد ارهابي، الناس دي الجهاز ده تم كسره اولا وتغيير مسماه واتحط تحت قياده تنظيم ارهابي. والحمد لله ان الضباط الموجودين دول قدرنا ان احنا يعني نرجع بيهم تاني ونرجع نبني تاني. فدي في حد ذاتها احنا بنتكلم في مواضيع ما هيش بالسهل ان احنا نتكلم فيها. ايوه بس لازم هيكون في برضه رؤيه، انه على فكره ان حوالي 18 دقيقه، فعايزين نلحق نلم البرنامج كده بشكل مبسط للناس البسيطه اللي بتتفرج علينا. الرؤيه بص اقول لك حاجه، نوصل للبحيره والارياف والارياف في اسكندريه، يعني الناس البسيطه هنطمنهم ازاي؟ الناس انا مثلا انا كأم عايز اطمن على اولادي على تعليمهم. الاسره المصريه يعني بتصرف كتير قوي في التعليم، سواء على كل المستويات طبعا، على كل المستويات والدروس، وفي الاخر ممكن الولد يتخرج زي ما قلت لك ومش لاقي الشغل. فاهمني ازاي؟ المعلم هنعمل له ايه؟ الاصل اللي هو اساس العمليه التعليميه هنعمل له ايه؟ الصحه. انا عايزه ولادي لا قدر الله وانا كبرت وعايزه اتعالج، عايزه مستشفيات كويسه خاصه بالدوله تعالجني، عايزه تامين صحي كويس، عايزه اما اطلع على المعاش عايزه معاش كويس. يعني فاهم قصدي؟ انا عايزه اتكلم في حاجات تهم الناس قوي اكتر من الحاجات مثلا السياسه الخارجيه والحاجات دي. انا عايزه اوصل للناس البسيطه، عايزه جوزي يبقى مرتبه كويس، عايزه الاكل يبقى مصروف الاسره يبقى كويس. فاهم قصدي؟ عايزه فلوس تكفيني، عايزه ابقى عايش مرتاحه. تعالى نتكلم في اهم حاجات تهم الناس. اهم حاجه تهم الناس ان هو عايز دخل كويس، ده نمبر 1. الامن ده مطلوب، واحنا التارجت بتاعنا مش الامن يعني يبطلوا سرقه عربيات بس، لا. ما اصل بص اقول لك حاجه، اول حاجه في منظومات للجريمه المنظمه، دي اول حاجه هنقضي عليها ويتم تفكيكها. فانت حولتيهم لافراد، ده هيبقى انجاز قوي وده ممكن، ولكن ما كانش فيه ليدر عايز يعمل كده قبل كده، او عنده قدره، عنده 15 دقيقه. فعايزه اوكي. النقطه الثانيه بقى بنتكلم اقتصاديا والبطاله. النهارده الراجل ده عنده فكر لبناء مدن صناعيه وبناء توسعات سياحيه ونقل العاصمه. تمام؟ نقل العاصمه ده بص اقول لك حاجه، العاصمه هتتنقل. موضوع العاصمه ده موضوع يعني ايه هتتنقل؟ العاصمه بدل ما هي في القاهره هتتنقل لشرق القاهره، وحافظه القاهره في الخريطه الجديده اخذت لغايه البحر الاحمر. اوكي. فهو هينقل العاصمه للشرق. ده ممكن فعلا؟ وده ممكن، ده ممكن جدا. انت تقريبا بص اقول لك حاجه، لو بنتكلم على المرور في حاجه اسمها مصطلح المدينه الميته في المرور، يعني السرعه في العربيه بتقرب من زيرو. صحيح. يعني حضرتك لو معاكي عجله في القاهره في بعض الاوقات هتمشي اسرع، انت هتمشي اسرع. صحيح. فالموضوع في القاهره بقى خلاص انت بتخسري على المستوى الشخصي، بتخسري صحتك ووقتك واعصابك والبنزين والتلوث وكل حاجه غلط. فاحنا بنتكلم دلوقتي ان نقل العاصمه ده هيفيدنا بايه؟ هيبقى في اراضي النهارده قيمتها زيرو في الشرق، صحراء، هنخش صحراء. الاراضي دي هيبقى فيها قصر جمهوري وفيها وزاره، وحاجه قصر الجمهوري ده فيه فيلل بتاعت ناس هتسكن وفي قصور، وبعدين في قصور الوزراء، وفي هنا وزاره الخارجيه، ففي شركات ومؤسسات. طبعا فدي منطقه دي كلاس اي اف يعني، او منطقه راقيه، وفي منطقه الاسكان المتوسط، وفي منطقه الاسكان لمحدود الدخل. فبتشكلي عاصمه جديده من اراضي في الاخر ثمنها زيرو، عملنا منها فلوس. ده دخل عقاري. الاسعار مين هتحكم؟ اسعار الاراضي دي الدوله. الدوله اللي هتحكمها، والدوله لازم تشكلها. يعني احنا بنقول برضه لما جينا نتكلم في موضوع العاصمه لازم تشكلها في 3 فئات. يعني لازم
لغايه محدود الدخل اللي موجودين في هذه العاصمه الجديده. النقطه اللي عايز اقولها لك، في عندي مباني داخل القاهره بقى هيبقى مالهاش لازمه. طب المباني دي يتم استثمارها وتعظيم العائد العقاري بتاعها عشان نستفيد منها. اوكي؟ ده بالنسبه. انا هستاذنك اروح لادهم بس. اوكي. البوينتس كمان انت محضرها في البروجرام اللي عايزين نتكلم عليها. طب احنا دلوقتي بس هضيف حاجه مهمه قوي. احنا كان ردا على كلام الباشمهندس ان كان في عملنا كحمله، عملنا يوم استبيان راي في الشارع السكندري اسمه اطلب من رئيسك. دي كانت فعاليه جدا. عايز اقول لك ان كانت معظم الاجابات بتاعت الناس الامن. يعني انتوا عايزين ايه من الرئيس؟ انت اطلب من رئيسك. فالناس كلها كانت معظم الاجابات كلها لما جينا حصرناها لقينا الناس طالبه الامن. الامن يعني بالنسبه لهم الكثير. طب الامن بالنسبه لهم يعني ان انا ابقى مآمن ان ابني يروح في مشوار بنتي راجعه وانا مطمن. تمام. الامن قبل الغذاء زي ما بيقولوا كده بالنسبه للمصريين. وانا عشان احقق استقرار اقتصادي وابدا ادي وابدا ارفع من مستوى الدخل لازم عندي منظومه امنيه قويه. ما انا هيبقى عندي مستثمرين ازاي؟ انا لو عندي سينا ان انا بحلم ان سينا دي عندنا كل الامكانيات ان سينا تبقى يمكن احسن من دبي مليون مره. سينا طول ما هي فيها عمليه فوضى خلاقه بتحصل من الجامعات السوداء اللي موجوده في سينا، مش هيبقى فيها تنميه. مفيش مستثمر هيجي اصلا ضيع فلوسه هناك. احنا بنيجي نتكلم دلوقتي على فكره الاسكان التعاوني. فكره الاسكان التعاوني اللي هي ممكن تتعمل. تمام. دي هيبقى في يعني هيبقى الشاب من حقه يحلم انه يتجوز. طبعا. ما طبعا ده مش حلم، ده حق. ده مش حلم. بقول لك حلم. لا يعني هو الجواز والشقه ده مش حلم، ده حق. ده حق للمواطن. احنا كنا بنتكلم في الحقوق السبعه. بس لما هنعمل المدن دي هنودي المرافق وهنودي كلها ولا هنبني؟ طبعا احنا بنيجي نتكلم على حاجه مهمه قوي. لا هنيجي نلاقي سياده المشير السيسي لما استضاف العالم المصري الجليل فاروق الباز ومشروع ضمان التنميه، واستضاف العالم المصري دكتور هاني حازم. تمام. هذا الرجل العبقري اللي هو طبعا يعني الالمان عارفينه اكتر من المصريين. تمام. هل هنا انا يعني المفروض من العلماء دي اللي انا بستقبلها، هل انا عشان طبعا هل انا هنا عشان اعمل 22 مدينه صناعيه او اعمل 26 مدينه ومركز سياحي و8 مطارات؟ الحاجات دي هتتحقق. انا واثق انها هتتحقق. انا لو بصيت لدبي سنه 90 الاقيها واحده. هتشوف دبي دلوقتي عامله ازاي؟ ليه ما يبقاش كده؟ خلال قد ايه تقدر تصور لي خلال قد ايه نقدر نشوف ده على ارض الواقع؟ لا خلال قد ايه دي ما نقدرش حضرتك تحديدا. لا يبقى هو بالتفاهم يعني بنتكلم في ايه سنتين مثلا. هو الراجل اقول لحضرتك انت مطلوب مننا ان احنا نتكلم في كلام منطقي. اوكي. هو الراجل قال انا هحقق الكلام ده بناء ان انا هجيب فلوس من كذا وهحقق كذا. انت المنظومه بتاعت العاصمه الجديده اراضي تساوي زيرو هحقق منها انا عايزه اعرف عشرات المليارات. هنشوف الناتج ده امتى؟ انت هتشوف خلال سنتين. طبعا هتبداي تشوفي تغيير ملحوظ كمواطنه في خلال سنتين كمقام مرشح. تمام. تاني حاجه ان كان في فكره وطبعا حمله المرشح مش الفكره انا عايز لازم اضيفها دي. تمام. هي فكره ثقافه الترشيد. ثقافه الترشيد دي احنا كنا بنتعلمها في المدارس واحنا صغيرين. تمام. اقفل الحنفيه كويس عشان ما تنقطش طفي الميه ما تسيبش مش عارف ايه. تمام. لما جينا فكرنا فكره بره الصندوق، الفكره دي كانت بره الصندوق ان احنا نجد حل غير تقليدي لترشيد الطاقه. العالم المتقدم كله ماشي بيه. قالوا علينا نشوه انتخابيه وقالوا علينا زيت وسكر واحنا كنا هننزل ندي الناس اللمبه موفره. القصه مش لمبه موفره، القصه ان انا ببدا اغير في ثقافه الشعب. اقول له حافظ على الطاقه، وفر لصالح بلدك. انت عشان تاخد لازم توفر. احنا كان عندنا يعني ثقافه التبذير دي موجوده عندنا. يمكن حضرتك احنا ان شاء الله داخلين على شهر رمضان، فهتشوفي شهر رمضان بقى ايه؟ ملذه وطاب ورص الاكل بيترمي. طب لسه عايز اسالك على الاكل يا ادم لو سمحت عشان قبل الاكل ما ينفعش اكل الناس جدا. دلوقتي انا عشان لما لو كسب المرشح فتح السيسي يعني الناس بقى بتحلق بكره الصبح الدنيا هتبقى جميله. لا هو فيعني طب عايزين بس الناس تحس. تعالي حاجه بسيطه جدا تعالي حاجه بسيطه جدا كنا بنلمسها للناس في الشارع. الزعيم خالد الذكري جمال عبد الناصر رحمه الله عليه لما كان من حب الشعب اقل من 10 دقائق من حب الشعب فيه كده طابله يعني من حب الشعب فيه لما كان بيطلع يقول لهم نرشد استهلاكنا وبدل ما نشرب 7 كوبايات شاي نشرب 5 كوبايات شاي.
فكانوا بيقولوا حاضر الكلام ده بيقولوا حاضر، لان هنقولوا كمان ان الشاي ده يعتبر مزاج، يعني مش يعتبر هو الاكل. تمام. الناس بتحب السيسي فعلا في الشارع وهتستحمل. بس ثانية واحدة، لما يكسب بقى من الحب ده انا عايزة بقى رد فعل كمان. هو هذا في رد فعل، في رد فعل، في رد فعل طبعا في رد فعل سريع، مش في الاسعار. بص اقول لك حاجه، انا بس عايز اقول لك حاجه، لا ما مش في رمضان، يعني مش هيبقى بالسرعه دي، مش خلال شهر، ولكن الناس هتشوف منظومات بتبدا تشكل في المجتمع اللي احنا نحاول نسيطر بيها ونحاول نوفر. يعني هو الراجل قال في بي او تي وهشجع واعمل قوانين محفزه للاستثمار ولكن لازم يحمي الطبقات الفقيره. يعني احنا ماشي في الجزئيه ده اهم حاجه. بس في حمايه الطبقات الفقيره. يعني احنا النظام اقرب للراسماليه اوكي، ولكن الطبقات الفقيره ليها حقوقها وليها الحد من الدعم اللي لازم يوصل للمستحقين، ودي اتكلمنا فيها، وما يكونش فيه استغلال ومضاربه في الاسعار خاصه في المواد الاساسيه. صحيح. يعني من الاخر يعني ببساطه كده مش عايزين حد ينام جعان في مصر. ده الهدف. ماشي. والمستحقي يعني انا مش يعني النهارده انا مثلا يعني مش لازم كل الناس تاخد عيش مدعم. اللي اذا كان محتاج. يعني انا بقول بصراحه انا بحب العيش مدعم ده، بس انا مش المفروض ادفع فيه الثمن ده. انا يعني خلينا نتكلم في واقع، يعني المفروض ادفع اكتر. فاللي انا عايز اقوله لك ان هو في منظومه موجوده وهيقدر يحقق بيها، والمنظومه ما هياش يعني انا ممكن يعني اشرحها لي ازاي يوصل بنسبه ربح بسيطه الكلام ده وارد، ازاي الدعم يوصل لمستحقيه. ده موضوع اداري في الدوله ما هوش معقد، هيتعمل. ده موضوع بسيط. بنتكلم على مثلا الاكل الشرب الصحه بقى. هيبني الراجل وهو بيبني وبيحقق عائد من المدن الجديده اللي هي اراضي بزيرو. على فكره انا بتكلم على العاصمه لان هي اكبر اداره هيرجعناها كدوله. بس اسالك احنا في اسكندريه، يعني الناس بقى اللي عايشه في اسكندريه، الشباب بتاع اسكندريه ده هيعمل ايه بقى؟ مدن قريبه مني كمان. يعني انت عندك برضه مدن هتتعمل مثلا برضه في الصحراء بتاعت عالمين وبتاع، واسكندريه نفسها مش القاهره بس يعني. لا مش القاهره بس، احنا بنتكلم في عشرات المدن هتتبنى، وفي مدن صناعيه بحته، وفي مدن هتبقى مختصه بالتعدين، وفي مدن سياحيه، وفي مدن زراعيه. يعني في توصيف مختلف لكل مدينه. كل ده الهدف منه القضاء على البطاله. يبقى احنا عندنا التارجت الاولاني القضاء على البطاله، بنعظم استثمارات وبنقضي على البطاله. هنزود بقى التصنيف الائتماني، بلاش كلمه التصنيف الائتماني دي عشان مش هتفيد الناس يعني من الاخر احنا هنجيب ايراد من الدوله ان انا عندي شويه صحراء وعملت هنا العاصمه. ده انا معلش ده مرافقها اللي انا محتاجاه. انا اقول لك ليه الاستثمار ده مهم جدا. خلاص ده انا طبعا انا بعمل عاصمه، انا مش بعمل حاجه، انا بعمل عاصمه يعني بعمل حاجه متقدمه. يعني اللي انا عايز اقوله لك ان المصريين ثقافتهم جزء منهم بيميلوا للاستثمار في العقار. صحيح كتير يعني خلينا نتكلم على تحليل واقعي. احنا لسه هنحفز الناس على الصناعه والسياحه، هنبدا نزق. ولكن النهارده كدوله فتحت مشروع مثلا، مشروع زي مشروع القاهره الجديده او العاصمه الجديده. العاصمه الجديده دي مجرد ما هي تبدا هتلاقي هيحصل الناس هتبدا تشتري اراضي، والاراضي دي ثمنها انا عارف كويس قوي ان هيحصل علو في ثمنها. عندي قد ايه مباني حكوميه جوه القاهره بقى، وزارات بقى زي مبنى وزاره الخارجيه الجميل، زي في مباني رائعه امتلكها الدوله، زي مبنى التحرير. مجمع التحرير ده كان عايز يتحول لاوتيل، ده كانت فكره. على فكره المبنى ضخم جدا جدا، يعني هو مش اوتيل طبيعي. فاللي انا عايز اقوله ان هو يعني دي مصدر للدوله لتعظيم ايرادات الدوله. طب معلش سؤال قبل وقتنا ما يخلص مهم جدا. الناس اللي من 25 يناير شركاتها ومصانعها اتقفلت، في ناس لغايه النهارده بقالها سنتين وشويه او 3 قاعدين مش لاقيين حاجه يشتغلوا. خصوصا مش هكلمك بقى عن الشباب الصغير، هكلمك فوق ال 40 اللي لا قادر يبتدي في حته من اول وجديد، ولا المصنع اتقفل او الشركه اللي بتشتغل فيه اتقفل. في اتجاه في اتجاه اصلا في الملامح ان معظم المصانع معظم الشركات دي كلها هتفتح. يعني احنا بنتكلم على مستقبل. احنا في عندنا كان في احكام، انت حضرتك ناسيه ان كان في حكم كان صدر ايام رئيس الوزراء الدبلاوي في حكومه الدبلاوي، كان الحكم ده اتعطل. الحكم ده باعاده مجموعه من المصانع اللي كان تم اغلاقها من ايام نظام مبارك، وبرضه ظلت مغلقه في نظام مرسي. تمام. وصدر حكم ان الناس دي اصلا المصانع دي كلها هتفتح تاني. تمام. فاحنا يعني احنا بنتكلم خلينا خطوه
طيب احنا مش عايزين نبدا على فكره ال 100 يوم بقى. معاك دقيقتين ونص وانت معاك دقيقتين ونص عشان نختم، تدي بيكي ادهم؟ طيب الدقيقتين ونص دول انا عايز اوجه فيهم رساله. اتفضل. الشعب المصري انت ابهرت العالم بجد، ابهرت العالم. بس كلمنا عن المقاطعه. المقاطعه بالنسبه للناس المقاطعين يعني انا عايز اقول انت بتتنازل عن حق دستوري. انت ليه بتتنازل عن حق؟ انت ليه مستخسر في بلدك صوتك؟ انت ليه سلبي؟ ده قال ده 25 يناير قامت ضد السلبيه عشان يبقى لك حق ان انت تنزل تختار مرشحك، تنزل تختار رئيسك. تمام؟ ناس ماتت عشان الخطوه دي، فانت ليه بتضيعها؟ ليه بتستخسر في البلد بصوتك؟ بس انا بقول لك انزل شارك، اختار من تختار، بس انزل شارك ما تقطعش. انا بقول للشعب المصري انت ابهرت العالم كتير قوي، ابهرت العالم في 25 يناير وما زلت مصمم على 25 يناير، وابهرت العالم في 30/6 ابهرتهم فعلا لدرجه ان الحشد اللي كان موجود ده كان اكبر حشد تاريخي في الشوارع، ودي حقيقه مش زي ما قالوا فوتوشوب وزي ما قالوا انقلاب، لا كانت ثوره حقيقيه. لا يعني كان ثوره حقيقيه، ثوره قامت على نظام فاشل، نظام كان بيرجع مصر 500 سنه، نظام كان بيبيع مصر، نظام كان خاين. خلينا في اللي جاي، خلينا في اللي احسن. فاحنا نحاول ننزل. سياده المواطن سعادتك بلدك محتاجالك، بلدك بتناديلك، لبي النداء وانزل لصالح وطنك. بس ايهاب بتحب تختم بايه؟ بس عايز اسالك سؤال قبل ما عشان ما اقطعكش. السيسي كسبان احنا مش نازلين. بص اقول لك حاجه، السيسي كسبان دي نعتبر ان خصمنا هو اللي بيروجها، وخصمنا على فكره بصراحه مش حمدين، يعني حمدين ده كان يعني خصمنا الاخوان. والشباب حمدين على فكره في بعضهم ما زال تربطنا بيهم علاقات على المستوى الشخصي كويس. اصل كله بتحب يعني هم كانوا معانا يعني في الموضوع. مش هنزل عشان مش هنا كان مقاطعون، انما انا بسالك بقى اللي مش مقاطعون بس مش قالها كان السيسي مش هيضيف. هو في هدف ان هو ما ينجحش بالرقم الضخم، هو نقلل من الرقم نوصل مثلا 60% عشان نقدر نعمل معاه نفس القصه بتاعت مرسي. اوكي، يبقى ده الهدف، والهدف هنا مصر، يبقى الخطر في مصر. احنا اللي عايزين نقوله ان هذا الرجل حاز على حب الشعب، واللي مش مصدق ينزل تحت. لا الناس مع الفقراء، اللي مش مصدق ينزل تحت. اللي انا عايز اقوله للمواطن ساعات لما بيقعد قدام التلفزيون بيتخيل ان الناس دي غريبه وجايه من الفضاء، الناس بتتكلم في السياسه، بس انا عايز اقول حاجه، انا مواطن طبيعي زيك، حسيت ان البلد في يوم في ازمه. اوكي، نزلت اشتغلت زيك، انزل واشتغل عمل اجتماعي وعمل سياسي وساهم في بناء البلد عشان البلد محتاجاك. انزل في الانتخابات بقوه، وبعد كده عايزين نشوفك بتساهم في بناء بلدك. هتقول لي اصل في مشاكل وفي فساد وفي كذا وفي كذا وفي كذا، مفيش وقت. البلد لو الناس كويسه ما وقفتش جنبها البلد بتغرق. طيب بالمناسبه دي لجنه الانتخابات الرئاسيه اللي عايز يروح يشوف الرقم القومي بتاعه، احنا معانا رقم قومي في الانتخابات، يبقى معايا رقم لجنتي واللجنه اللي هدخل فيها رقمها كام. و جماعه مش هنحط علامه غلط على اسم المرشح احنا عايزينه، هنحط علامه صح جوه المربع، ما نطلعش بره المربع. اصل ممكن من حماسه يعمل ايه؟ لا صح كبيره قدام الاسم اللي عايزه، او كذا صح، او كذا صح، او يكتب مثلا كلمتين تحت بقى بحب مصر ولا مش. هي علامه واحده، هي علامه واحده على فكره، هتلاقي علامه واحده جوه المربع، بس هي علامه واحده جوه المربع، هتلاقي اسم المرشح جنبه مربع. هنحط العلامه جوه المربع، مش لازم تطلع بره رمز النجم. هنحط العلامه جوه المربع، معانا رقم قومي نعرف ادي اللجنه الانتخابيه بتاعتنا، ممكن نسال احنا فين، مكاننا فين، واللجنه اللي احنا داخلينها رقمها كام. ارجوكم انزلوا ادوا صوتكم لمصر، منتخب مصر. هتدي ده انزل ادي صوتك، عشان ما تجيش بقى كده تقول لا اصل انا ما كنتش عايز المرشح ده، طب ما انت ما عملتش حاجه. ايهاب بشكرك جدا، ادهم بشكرك جدا، شرفتونا ونورتونا، بتمنى ان شاء الله تكون انتخابات جميله. وطبعا احنا كلنا في الاخر عايزين الخير لمصر، كلنا بنحلم ببكره جميل فيه الخير وفيه العدل وفيه الرخاء وفيه الكرامه وفيه الحريه وفيه العداله وفيه كل الحاجات الجميله. اشكركم بقى، ان شاء الله الخميس الجاي تكون الانتخابات انتهت. الى اللقاء. ممكن على حقيقي ونروح
السهر